تاع زب تاع كيما نقولوا camion، زب تاع كاميو. ضربتها هكذا، قلت والو. من بعد ضربت هي ضربت كيما نقولوا راكده، ماشي راكده، تاع ضربت قاعدة هكذايا. وقت 3 خطرات، الاولى قاويه، الاولى قاويه قاويه تاع الصح، ماشي تاع كذب. ال deuxième شويه، quatrième ما رقدت، ما كاين حتى واحد نايض غير ربي سبحانه. خرجوا صحاب maçonnerie، خرجوا صحاب الزنقة هذوك كاع خرجوا. الحق تاع كاع خرجوا، ماشي وخرجوا غير نساء، ما خرجوش رجال، نساء. ما كاين حتى حاجه. انا في المدرسة تاعي ما كاين والو، كان شراخي برك، شراخي تاع المشيد. ايا شراخي تاع المشيد هما اللي طاحوا، ما طاحوا والو، ما كاين حتى حاجة اللي تضر. صباح الخير خويا. خويا vraiment كلشي في يد ربي، على بالك كي يحب ربي يعطي حاجته يعطي حاجته. mais الحمد لله vraiment حسينا ماشي يعني تزعزع هكذا. على بالك انايا على 5 تاع الصباح فطنت، كنت نخزر في الطاقه، الطاقة رايحة اني نشوف فيها رايحة وجايه، تقول الرعود كي شغل هذاك الرعود كي شغل يجي ديك الشتا هذيك هكذا، وانا نخزر فيها. وحبيبتي تقول لي نوضي نوضي الزهرة نوضي، قلت لها لا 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 ليلى، قعدي قعدي قعدي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا ما كانت vraiment كانت قويه. هاني شافيه ضربت هكذا les années كيما كانت ضربت في الصنام يكون 6 virgule. بصح الحمد لله، الحمد لله على هاد الساعه. c'est vrai الديار كامل تشقوا، الحيوط كامل تشقوا، والناس العباد الكل خافوا، العباد كامل خايفين منه. هذه حاجة ربي، ما يخافوا ما والو، يستناو يقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، واش عطى ربي مرحبا ولا لا لا. الحمد لله على.